Assalamu alaikum. Donc avec vous toujours Madame Dirkawi Urkia. On a parlé sur la vidéo précédente, je في الفيديو اللي قبلها على la notion de permutation entre deux variables. Parce que كنا شفنا باللي كي نبغوا نبدلوا les valeurs entre deux variables صارنا إشكال. Donc غادي نهضروا اليوم على la variable. Premièrement نعرفوا معنى une variable بشكل أكثر دقة. ديجا شفناها في les algorithmes اللي قبل ولكن نشوفوها اليوم بشكل plus détaillé. ومن بعد نهضروا على permutation entre deux variables. Permutation c'est-à-dire l'échange. نبدلوا نقضوا deux variables ونبدلوا القيم تاعهم. Bien. Donc, في الأول نعرفوا que veut dire une variable. Donc, pour qu'une donnée ou une information puisse être utilisée durant l'exécution d'un programme, il faut la stocker quelque part. Pour cela, on utilise des variables. C'est un concept clé de la programmation. On peut voir simplement une variable comme étant une boîte, bien une case mémoire nommée, c'est-à-dire qu'il y a un nom, dans laquelle il est possible de placer une donnée ou bien une information. Donc la boîte ou bien la case mémoire possède un nom, ce qui permet de l'identifier. Donc le nom de la variable ou bien l'identificateur de la variable. De plus, dans une variable donnée, on ne pourra stocker que des données d'un même type choisi. Par exemple, si on va créer une variable de type entier, positif, donc je ne pourrai y stocker que des nombres entiers positifs. هذه بشكل عام تعريف تاع une variable. Donc بشكل عام c'est quoi? Une variable هي une case mémoire. هي بلاصه نديروها في la RAM, في la mémoire تاع l'ordinateur باش يستوكي لنا هذيك une information. كما نستخدموش هذا c'est-à-dire l'ordinateur مين يجيب المعلومه مين يجيب l'information اللي يجيبها من بلاصه موجوده في la mémoire تاعه اللي هي la RAM. دونك اللي قدنا نكريو هذيك لا كاز ميموار ونحطوا فيها هذيك لا فالور تاع لا فاريابل. دونك باش هاد لا نوسيون يسموها لا فاريابل. دونك بهذا لو نون فاريابل لورديناتور يكري دي كاز ميموار. دونك بشكل عام علاش سميناها فاريابل عربيه متغير؟ علاه؟ باسكو اون فاريابل بو ايفولوي او كور دان بروغرام دو لو نون دو فاريابل. علاش سميناها متغير؟ باسكو في وقت سادير ليكزيكسيون تاع بروغرام لا فاريابل قد تغير القيم تاعها يقدروا يتغيروا. دونك بشكل سادير هذا شرح هنايا نقولوا احنا مفصل باستعمال فرنسيه بسيطه. الان نلخصوا قاعد التعريف بهذا الشكل بالرسمي يفهمنا غايه. دونك une variable est une caractère c'est-à-dire قلنا ديجا une variable هي c'est un concept clé de la programmation. دونك هو مبدا اساسي في البرمجه. بلا variable ما عندناش هاد لا نوسيون. Bon. عندها trois caractéristiques, trois éléments. Elle est caractérisée par trois éléments. عندها ثلاث مكونات أساسية اللي هي son nom, عندها un nom ولا نسموه identificateur, c'est كيف parce qu'il identifie la variable, يعطينا الهوية تاع la variable. Donc il permet de l'identifier. عندها لو تيب تاعها النوعيه تاع لا فاريابل. من بعد غادي نشوفوا انواع. كاين عده انواع. كاين الانواع العدديه، الانواع سادير كاين سادير دي فاريابل نوميريك، دي فاريابل كاركتير سادير شين دو كاركتير. il y a d'autres دي فاريابل بوليان. كاين بليزيور تيب. ان شاء الله ثاني نوجد لكم فيديو على التيب دو فاريابل. لحد الان خدمنا لي فاريابل دو تيب اونتيي سادير اعداد طبيعيه او اعداد نعم اعداد طبيعيه. باسكو من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا الاعداد الحقيقيه والاعداد لو تيب بوليان لو تيب كاركتير. احنا بور لو مومون ناخذوا باعداد طبيعيه باش نفهموا المبدا العام تاع الالغوريثم ولا فيكتاسيون اكسيتيرا. من بعد نتعمقوا في الانواع الاخرى. Donc عندها un nom, عندها un type. Donc le type détermine quelle donnée elle pourra stocker. Donc النوع تاع لا دوني في الكا تاعنا مثلا عدد طبيعي. الان عدد طبيعي غادي ينتمي لمجموعه n اعداد طبيعيه. من بعد la valeur عندها une valeur c'est-à-dire un contenu. Sa valeur correspond à la donnée qu'elle stocke. La valeur هو المحتوى. دونك بالشكل هذا الرسم فهمنا غايه. ديجا هضرنا عليه ونزيدو. دونك هذا الرسم هنايا كي نديرو كي نديكلارو اون فاريابل البروسيسور شي يروح لا رام تاعه لا ميموار يدير اون كاز ميموار. هذه سي اون كاز ميموار اوكي. عندها ان نون عندها باغ اكزومبل درنا فاريابل يعطيها ان نون تاعها يعطيها اون كاز ميموار. هذيك لا كاز ميموار باش متعرفه اون ادريس اونيك كومبينا. عندها اون ادريس ميموار. chaque case عندها une adresse. قلتها لكم chaque variable عندها une adresse. علاه؟ باسكو لا فاريابل هي سي اون كاز ميموار في الاول. هذه بلاصتها والبلاصه هذه باش نعرفوها بالادريس. هاد لادريس باش مكتوبه بالبينير بالكود بينير اللي غادي تقروا عليه مليح اون ديتاي في الموديول زاوج تاع الانفورماتيك اللي هو ستركتور ماشين. يبين لكم كيفاش نخدموا هذا الكود بينير. تري بيان. maintenant وعندها لو كونتوني لا فالور هي لو كونتوني تاع لا كاز المحتوى داخل هذا لا فاريابل. شنو هو المحتوى تاعها القيمه تاعها. دونك هذو مكوناتها الثلاثه ان نون ان تيب اي سا فالور. تري بيان. maintenant كي نمشيو لا ديكلاراسيون كي نديرو اون ديكلاراسيون في الالغوريثم كي نديرو مثلا هنا في عندي ان الغوريثم مثلا
عندي un algorithme كي يجي هنا وندير في la partie déclaration variable x y z par exemple variable x de type entier شو يدير البروسيسور يروح لا RAM la mémoire ويكري une case هنايا يعطيها لو نوع سميناها x يعطيها لو نوع x لو تيب تاعها اونتي سي هو يشكله بطريقه غير مرئيه بلي التيب تاعها اونتي بلي كاين بلي عدد طبيعي بلي كي نبغيو نديرو ستوكو عدد طبيعي كون دير عدد ماش طبيعي يدير لك ايرور الكمبيوتر يدير لك ايرور اوكي بيان دونك la déclaration crée une variable donc qui nous donne une déclaration تاع variable هاش يندير ما وراء la déclaration البروسيسور يعطيها لو نون يعطيها لو تيب ويعطيها لادريس ميموار وين غادي يحطها ويعطيها لا فالور انيسيال تاعها نهضروا مثلا درك على القيمه الاوليه انا نهضروا غير في لا بارتي ديكلاراسيون مازال ما دخلناش في لو كور تاع الالغوريثم هذا شيء يندير من نديروا بارتي ديكلاراسيون كي نديكلارو اون فاريابل مانتونون يعطيها اون فالور انيسيال دونك لا فالور انيسيال نورمال تقول لي مدام تندير بلافيكتاسيون كي نديروا اكس ايغال ونعطوا القيمه مثلا اكس ايغال 5 يدير لي 5 تري بيان بصح سوبوزون تاع الاول ما عطيتهاش لا فالور انيسيال هو pour la valeur initiale on peut la spécifier dans le programme par l'affectation de une affectation de x affectation 5 يعطيها la valeur 5 très bien supposons ما درتش l'affectation كاين يسموها l'affectation par défaut c'est-à-dire en cas où انت ما تكونش عاطيها القيمه الاوليه هو automatiquement sinon le processeur lui donne une valeur par défaut selon le type de la variable ما معنى par défaut هو يعطي قيمه اوليه من عنده هذه هي la valeur initiale par défaut البروسيسور هو محضر باش يعطي قيم اوليه بالطريقه تاعه هو c'est-à-dire par défaut بلا ما يحددها البروغرامور دونك هنا القيمه الاوليه تاع لا فاريابل يا يحددها البروغرامور حنايا نكتبوها في الالغوريثم ساجي في البروغرام يا اللي ما حددناهاش يحددها لو بروسيسور انديريكتومون بطريقه غير مباشره حنا ما نشوفوش المهم هذه قيمتها الاوليه وان شاء الله غادي نتيستوها في البروغرام دونك من بعد نديرو ان بروغرام ونتيستوها Donc exemple, si le type de la variable est entier كما الكا تاعنا حنا عطينا لا فاريابل تيب تاعها عدد طبيعي entier دونك لما حددنا لهاش القيمه الاوليه لو بروسيسور اوتوماتيكمون يعطيها زيرو يجي هنا في لا كاز ميموار يكري لا كاز ميموار مثلا اكس هنا يحط زيرو يدير زيرو باغ ديفو قيمه اوليه وتتغير على حساب لافيكتاسيون في البروغرام Maintenant, si maintenant le type de la variable est caractère, type de caractère, un symbole. Donc la valeur initiale par défaut est un vide. Quand on dit le caractère, il y a un vide parce que c'est un caractère. Type caractère, ماشي numérique, ماشي عددي. Bon. Donc l'affectation, donc بشكل عام parce que on a déjà l'affectation. هضرنا عليها. Donc هنا نتأكدوا من l'affectation change le contenu du variable. C'est-à-dire l'opération bien l'instruction d'affectation هي الوحيدة اللي تغير لنا الكونتوني تاع لا فاريابل هو اللي تغيرنا هنايا تكون كاينه قيمه ولا قيمه واحده اخرى بيان maintenant غادي نشوفوا l'affectation circulaire ou bien la permutation circulaire c'est-à-dire عندي deux variables هنا باش نفهمنا المفهوم العام تاع une variable c'est quoi c'est une case mémoire عندها un nom عندها un contenu وعندها une c'est-à-dire une adresse unique donc كي ندير deux variables x y يدير لي une case يسموها x ويكري لي كاز واحده اخرى يسموها y اوكي كيما مثلا هنايا العمليه اللي باغي نديرها شتا هي عندي دو فاريابل اكس و اي دونك هنا كي درت لا فاريابل وديكلاريتها لي اكس و اي دو تيب انتي شي يدير البروسيسور يروح لا رام لا ميموار يدير لي اون كاز ميموار سماها اكس ها هي وعطاها لو كونتوني تاعها باسكو تيب انتي دونك القيمه الاوليه صفر نفس الشيء بالنسبه لاي يروح لبلاصه واحده اخرى ماشي نفس لا كاز يدي كاز واحده اخرى اون اوتر كاز يعطيها الاسم اي ويعطيها الكونتوني زيرو باسكو تيب تاعها زيرو القيمه الاوليه وهنايا كل وحده عندها ادرس هذه عندها لادريس تاعها اي 1 وهذه عندها لادريس تاعها اي 2 كل وحده على الادريس تاعها تري بيان هذه من نديرو هذه رانا في هذا لو ستات في هذا لو نيفو كي رحنا لا ديكلاراسيون ديكلارنا هاد لي فاريابل تري بيان بعد جينا هنايا درنا لافيكتاسيون في الكور تاع البروغرام درنا اكس بالسيمبول تاع لافيكتاسيون درنا اكس افيكتيناها 10 تري بيان ودرنا اي افيكتيناها 26 شنو قلنا هنايا لو بروسيسور يدير ليكزيكسيون ايتاب بار ايتاب انستركسيون بار انستركسيون دونك يبدا بهذه حتى كي يكملها يبدا بهذه الاولى حتى كي يكملها عادي يروح لهذه الزوجه سوبوزو درنا هذه الاولى ودرنا الاكس من هي يبدا بهذه عادي يبدا بالاخرى دونك يدير ايتاب بار ايتاب الاولى في الاخرى في الاخرى في الاخرى دونك حنا الاولى عندنا هذه اكس ايكال 10 صافي افيكتينا لها 10 دونك يروح لاكاز ميموار اللي كانت في الاول خاويه فيها زيرو ويافيكتي هذه صاي يقلع داك الزيرو ويدير 10 دونك غادي اكرازي الزيرو يحط في بلاصته 10 غراس ا كوا غراس ا لافيكتاسيون هاد لانستركسيون دافيكتاسيون غتقول لها بلي قيمه اكس تغيرت ما قعدتش زيرو القيمه الاوليه ولات 10 تري بيان نفس الشيء كي يكمل مع هذه يروح لايكغيك دونك شوف ما يروحش لاكاز هذه يروح لاكاز اللي يسموها ايكغيك بس قلنا له يروح لايكغيك دونك يتمشى يروح لاكاز ميموار اللي سميناها ايكغيك في الاول كانت قيمتها صفر قلنا له عطيها 26 تري بيان دار لها 26 دونك هذا هو العلاقه بين لا رام وبين لافيكتاسيون اللي نكتبوها في بروغرام
قبل نديروها في الالغوريثم بعد تكتبوها في بروغرام سي. هذا هو ليكزيكسيون تاعها كيفاش تندار. لا بارتي ديكلاراسيون يكري لي دي كاز ميموار عندهم ان نو عندهم اون ادريس والكونتوني فيد ولا انيسيال على حسب لو تيب. لافيكتاسيون تغير المجرى تاع المحتوى تاع لا فاريابل. تري بيان لحد انا ملاح. نجو هنا المطلوب منا شتا هو؟ قلنا انفيرسي، نقولوا انفيرسي او بيان بيرموتي اونتر لي فالور دو اكس واي. عطانا هاد القيم صار عندنا اكس عندها 10 واي عندها 26. تري بيان المطلوب منا نغيروا سيتيغ نبدلوا القيم نديروا ان ايشانج. دونك في بلاصه الاكس صير واي تدي قيمه اكس والاكس تدي قيمه واي.